السلام عليكم متابعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، وشكرا بزاف على الدعوات ديالكم. شكرا الناس اللي كيشاهدوني، والله يرحم لكم الوالدين، والله يفتح لكم بيبان الخير يا ربي، وتشافي جميع مرضى المسلمين، والله يحفظ لكم الصحيحة ديالكم ويشافي جميع الوليدات يا ربي. المهم البنات، راني بديت ان شاء الله في ال contrôle اللي عندي ان شاء الله في شهر 4، وخا تعطلت بزاف بزاف، ولكن راكم عارفين راه ماشي الخاطري، راه هادشي ماشي ساهل باش يعني في هاد العلاج هذا بالاخص ديال السرطان، راه ماشي ساهل، مصاريفو كثيرة يا البنات، وما كاين لا حنين ولا رحيم اللي غيقدر يوقف معاك، بالاخص في العائلة راه ما كاينش والو. وزعما اش غنقول لكم البنات، الحمد لله دابا ان شاء الله راني صافي جيت ان شاء الله باش ندير التحاليل ديال السرطان، وغادي ديك الساعة ان شاء الله غدا غادي ندير التخطيط ديال القلب، ونهار الاربعاء غادي ندير ان شاء الله السكانير، ويبقى ليا l'IRM هو اللي خاصني نكمل الفلوس ديالو، عرفتو 3000 درهم اللي باقي ليا فيه، والله يدير تاويل الخير وصافي. صافي واحد الراديو حتى هو ان شاء الله نهار 30 في شهر 4 غادي نمشي ان شاء الله عند الطبيب. المهم دابا خليكم معايا ندخل ندير ان شاء الله التحاليل ديالي، وديك الساعة ان شاء الله نكمل لكم من بعد ما غنمشي للدار، ديك الساعة نكمل معكم الفيديو. صافي جيت لهاد laboratoire، صراحة اللي الله يجازيهم بالخير كيتعاملوا مزيان، laboratoire ديال تارغا. المهم خاص غير بالتحاليل وداك الشيء. المهم صراحة الناس ديالو الله يجازيهم بالخير، التعامل صراحة زوين عندهم هنايا، وحتى التحاليل وداك الشيء يعني ما كيتعطلوش، داك الشيء كلشي في الوقت ديالو. و عرفتوا شتا هاد الشوكة وجاتني الدوخه وحق الله، ما بقيتش قدرت على الشوكات في هاد اللحظة. كنضحك، قالت لي ما تخافيش، قالت لي راه شتك سديتي عيني، قلت لها راه عرفتي راه ربي اللي عالم بيك، قلت لها راه عرفتي شحال من شوكه ضربت وانا مازال باقي ما ساليتش. قلت لها ونتمنى من الله تعالى ربي يرزقني غير الصحة. صافي كنشوف راسي صافي تدهورت بزاف، الصحة ديالي تدهورات. ودابا البنات بعد ما كملت التحاليل ديالي ان شاء الله غادي نمشي للدار، ومن بعد نكمل معكم ان شاء الله الفيديو، وكنتمنى توقفوا معايا البنات، الله يجازيكم كل خير. هاد السيمانة ان شاء الله كاملة غدوز غير في ال contrôle، وان شاء الله باذن الله تعالى غندوز عند الطبيب نشوف شنو غيقول ليا، ودعواتكم معايا البنات. السلام عليكم المتابعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا لكم بزاف المتابعين، والله يرحم لكم الوالدين، والله يبعد لكم كل سوء وكل مكروه، والله يحفظ لكم الصحيحة ديالكم. المهم البنات انا يلا دخلت دابا للدار بعد ما درت التحاليل، هادو التحاليل ديال السرطان البنات، وفيهم تحاليل اخرين حتى همايا، تقريبا شي 26000 ريال اللي خلصت فيهم. دابا ان شاء الله غدا غادي يوجدوا، غيكونوا ان شاء الله موجودين، وغدا غنمشي ان شاء الله ندير التخطيط ديال القلب حتى هوايا ضروري منه، وان شاء الله غادي ندوز ثاني ندير السكانير، و l'IRM غادي نخليه حتى نشوف، باقي ما كملش الفلوس ديالو البنات، باقي لي 3000 درهم كنفكر فيها البنات كي غادي ندير فيها. الله يدير تاويل الخير وصافي. عتو دازت عليا اليوم ديال بصح والله العظيم، 3 ايام ما خديتش الدواء ديال مقاومة الانسولين، توضروا ليا 3 الحبات هادو، توضروا ليا، بقيت نقلب، كانوا 4 يا ربي، كانوا 4 الحبات معايا، الله شربت دابا وحده، بقيت نقلب والو ما لقيتهمش. صافي حتى لدابا قلبت ال sac ديالي لقيته في واحد الجيب ديال ال sac، خديت وحده. وهذا مقاومة الانسولين هذه جاتني بسبب هذا المرض السرطان، بسبب هاد الدويان الكيماويات وهاد الشيء. يعني انا كنت طبيعية، ما كنت ما عمرني خديت شي دواء السكر ولا شي حاجة، اول مرة في حياتي واول عام كناخذ دواء ديال السكر. صافي عتو راه 3 ايام ما خديتوش، واليوم عتو صافي طاح لي السكر بزاف بزاف، ولات هي واحد الرعشه بزاف كتجيني بحال الرعده، كنبقى نترعد، فمي كيتقال عليا، لساني كيتقال عليا، وكتجيني بحال الدوخه، بحال كنبغي نغيب، بحال كنبغي نطيح. صافي اليدين ديالي من هنا صافي فشلالي، ما كنقدرش نهضر، كنقول صافي خليوني ما قاداش نهضر، ما قاداش نهضر. صافي خديت هاد الحبة بعدا شوية الحمد لله، دابا الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي تشافينا وتشافي جميع مرضى المسلمين. وان شاء الله غدا البنات غادي نمشي ندير التخطيط ديال القلب باش نجمع كاع ال dossier ديالي تاني من الاول. داكشي اللي درت داك العام هاني تاني عاودتو هاد العام عاوتاني. والله يجعل ربي يشوف من حالي يا ربي، حالي وحال جميع مرضى المسلمين وكاع اللي كيتألم يا ربي تكون معاه، يا ربي ترزقهم الصبر وترزقهم الصحة. حيت قال لك ما يحس بك غير الانسان اللي مريض، ما يحس بالمريض غير المريض. والحمد لله، والله يحفظ لكم صحيحتكم ويحفظكم لوليداتكم. والله العظيم عتو كنحس براسي صافي تهديت تهديت تهديت، واكثر هي المصاريف غلباتني بزاف. عتو غير اليوم غير التحاليل بوحدهم 26,000 ريال. ودابا غدا تاني هذاك تخطيط القلب تا هو غادي نديرو 700 درهم. وان شاء الله باذن الله تعالى غادي ندير السكانير، ويبقى ليا l'IRM واحد الراديو اخر، هذاك تقريبا هذاك l'IRM هو اللي باقي ليا فيه تقريبا شي 3000 درهم، مازال ما كملتهاش باش نديرو، حيت عندي ال rendez-vous. خديت ال rendez-vous البنات نهار 30 في هذا الشهر، 30 في شهر 4. اي والله يصاوب، حق الله العظيم راه صافي كنحس براسي تهديت. الله يدير تاويل الخير وصافي. الحمد لله الحمد لله. الانسان اللي عنده صحته يحمد الله ويشكره. تنقول لهم انا ما بغيت والو من الدنيا، بغيت غير الصحة والسلامة صافي. حيت عرفتوا شنو هي الصحة؟ راه واحد الكنز اللي صعيب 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 الانسان لا مشى ليه. كتولي بغيتي غير كاس الماء كتفكر اجا ما نوضك ليه، بغيتي غير الدواء اجا ما شراه، تقاد لك يعني اي حاجة تقادت لك كتبقاي تفكري في المصاريف ديالها. والله يلطف يا ربي من عنده صافي. هادشي اللي كنتمنى من الله تعالى غير اللطف. ان شاء الله دعيو معايا البنات، دعواتكم معايا في التعاليق، كثروا التعليقات ديالكم ودعيو معايا الله يجازيكم الخير ان شاء الله يا ربي. هاد ال contrôle نسمع غير شي خبار الخير صافي، حتى نحس براسي عتو بحال ديك الشمعة اللي غادا وكتذوب. داكشي اللي واقع ليا، والوزن كيطيح حتى كل سيمانه كيلو ونص في السيمانة، كيلو ونص في السيمانة. الوزن غادي وكيطيح غادي وكيطيح. ما هو الصراحة الحمد لله كنحس براسي خفافيت، ما بقيتش كي كنت داك الثقل كيضرني في الركابي ديالي دابا الحمد لله. ولكن البنات هادشي ماشي طبيعي. الحمد لله على كل حال. كنتكرفس نهار على نهار وكنقاسي نهار على نهار، والالام والحريق. ملي ما كنلقاش باش نمشي لعند الطبيب راه صافي كنبقى جالسة صابره وناخذ غير الدواء ونصبر. والحمد لله الحمد لله. دابا كان عندي داك ال contrôle ديال الدكتور عفيفي، راني باقي ما مشيت، خصني نمشي في شهر 4. انا البنات ما مشيتش، المدة هي كتفوت، الوقت كيفوت، والله يصاوب. راكم عارفين المصاريف ما ساهلاش، وما كاينش اللي يعاونك، ما كاين اللي يوقف معاك، كاين الله تعالى. الحمد لله، والله يجازيكم كل خير والله يفرحكم. المهم البنات كنتمنى ما تخلاوش عليا، الله يجازيكم بالخير. راه الا غبرت عليكم في القناة عرفوا راه الظروف الصحية ديالي راه ربي اللي عالم بها. والله ما كنقدر نصور الفيديوهات بزاف، دابا راه عاتو جالسة وغير بزز نصور هذا الفيديو، والحمد لله. المهم ان شاء الله غدا غادي يخرجوا التحاليل، غادي باش نديهم ان شاء الله تا هما. نشوف نهار الاربعاء باش نبدا ندير السكانير وندير الراديو، ويبقى ليا داك l'IRM ولا خصني ضروري خصني نديرو باش ان شاء الله هاد الخميس لا والخميس الاخر غادي نكون عند الطبيب. وشكرا بزاف للمتابعين ديالي، الله يجازيكم الخير والله يفرحكم ويفتح لكم بيبان الخير. كنتمنى تكثروا التعاليق وديروا مشاهده كاملة في القناة، عرفتوا القناة طاحت ما بقاش فيها حتى مدخول. وشكرا لكم بزاف، يلا دوزوا بخير، تلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله.